عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي تقليدية وشتوية زوينة بزاف في هاد الشتا هادي مع هاد الجو البارد والشتا. تبارك الله والصلاة على النبي، الله يعطينا على قد النفع. كيصلحوا بزاف بحال هاد الوصفات هادو. والان انا جبت لكم التشيشه. حنا هنا في المنطقه الشرقيه كنقولوا التشيشه المتبوخه، يعني البلبوله بسميتو بالعطريه وبشويه ديال القزبر وبعنوس والحلبه والزعتر. يعني هاد التشيشه هادي كناكلوها في الصباح، يتناولوها الناس اللي كيمشيو يقراو ولا يمشيو يخدموا، ولا حتى اللي يعني متواجدين يعني في الدار ياكلوها في الصباح. كتعطيهم واحد الطاقه وكتسخن لهم الجسم ديالهم، ولا كاين اللي يتعشى بها بالليل. انا اليوم جبت لكم هذه الوصفه اللي هي تقليديه وصحيه وفي نفس الوقت سهله وبسيطه، وغادي نديرها لكم على الطريقه ديالي. على بركه الله غادي نبداو في المقادير ديالنا. غادي نحتاجوا لهاد التيشه هذه، هاد التيشه هذه اللي بطبيعه الحال اللي هي البلبوله. كاين اللي ما يفهمهاش بزاف. هاد التيشه هذه كناخذوها من الزرع، يعني الشعير، ماشي هذيك التيشه اللي كتباع عند البقال كتكون مصنوعه بالفرينه اي بالطحين، كتكون تتعجن من نجيو ندوروا بها الاخر ديالنا. التيشه غادي تتعجن، بصح هذه نتاع الشعير هذه كتكون صحيه اكثر وفيها منافع اكثر واكثر. كتباع عند الرحى فين كيطحنوا الحبوب، كتقول لهم عطوني يعني التيشه نتاع الشعير يعطيوها لك. نحتاجو هذه اللي تكون غليظه. غادي نحتاج واحد نص ديال البصله، ونحتاج مطيشه، ونحتاج شويه ديال القزبر ومعدنوس هكذا، ونحتاج قليل من الحلبه اللي انا رطبتها بليله قبل وخليتها في هذا الماء ديالها باش تعطي واحد النكهه خاصه، وشويه ديال الزعتر وفصيص نتاع الثوم، وهنا نص كاس ما بين الزيت وزيت الزيتون. وبالنسبه للتوابل هنا عندي فلفل احمر، وهنا عندي زنجبيل وفلفل اسود، وهنا عندي الخرقوم اي فلفل اي حنا نقولوا له هنايا العود الاصفر، وكاين الملح وشويه ديال الماء. اول خطوه غادي نبديوها اللي هي سهله وبسيطه، ما نضلوا نحكوا لا مطيشه لا قزبر نضلوا نقطعوا فيه في تماره. غادي تكون سهله وبسيطه. غادي نديروا القزبر والمعدنوس، غادي نحطوا هذيك المطيشه اللي بطبيعه الحال قشرتها، وغادي نحط نص بصله، وغادي نحط لهذا الفص نتاع الثوم فقط. غادي ندير شويه ديال الماء البارد في الطنجره اللي راني غادي ندير فيها هكذا، على حساب واحد 2 كيسان ولا 3 نتاع العلبه صافي هكذا. وغادي ندير هذا الشيء فوق النار واحد المده ديال 10 ديال الدقائق بالضبط، ونطحنوه في الميكسور هكذا حتى يطبخ واحد 10 ديال الدقائق. نطحنوه مزيان في الميكسور ونرجع معكم. كما كتشاهدوا مشاهدينا الكرام، ها هي البصله ديالي ومطيشه والقزبر والمعدنوس وداك الفصيص نتاع الثوم غلاو لمده ديال 10 دقائق للاشاره حتى تبدي يعني هنايا تغلي. عاد نحسبوا 10 ديال الدقائق. والان غادي نميكسيو كل شيء. من بعد ما طحنت هذوك المكونات ديالي اللي كنت درتهم على النار غلاو، الان غادي نضيف واحد شويه ديال الزيت اللي قلت لكم خليط ما بين زيت وزيت الزيتون على هذا الشكل هذا. غادي نضيف الحلبه بها بهذا الماء ديالها باش تعطي نكهه اكثر. حنا والكميه اللي بغينا نكثروا ولا نقلوا حسب الكميه. هنا الزعتر غادي نحكو شويه بيديا، هكذا. نضيف التوابل اللي قلت لكم عليها كامله، الزنجبيل والفلفل الاحمر والملح والخرقوم والفلفل الاسود هكذا. غادي ندير شويه الماء الساخن على حساب باش غادي طيب لي هاد التشيشه هذه. نزيد الماء الساخن القدر اللي راني غادي ندير، يعني اللي راني عارفه غادي يطيب لي فيها التشيشه هكذا. غادي ندير الكل فوق النار حتى يبدا في الغليان. عاد نرجع معكم باش نديروا التشيشه طيب هكذا. مشاهدينا الكرام، بعد ما غلات لنا الحنجره كما كتشوفوا
غير غلات، يعني ما غادي طيب حتى شي حاجه. وغادي نضيف الان هاد البلبوله ديالي او التشيشه ديال الزرع او ديال الشعير، كتكون صحيه اكثر. كما قلت لكم في الاول نتوما على حسب الكميه اللي بغيتو، عدد افراد الاسره. هكذا غادي نخليوها تطبخ مره على مره، نحركوها ونقصوا عليها العافيه باش ما تلصقناش وباش ما تنشفش. نخليوها حوالي 20-25 دقيقه وتكون واجده معنا، ونتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. هي التيشه المطبوخه مشاهدينا الكرام اللي درتها لكم، كانت سهله وبسيطه ودواء البرد ودواء الشتاء. كانت بالحلبه والزعتر وبزيت الزيتون والثوم، كاع هادو حوايج اللي كيخليو انسان دافئ، وانسان كما كنقولوا كيخليوه عنده واحد الطاقه وفوائد كثيره. سهله بسيطه، ما تحتاجش منا مقادير كثيره، وبالنسبه حتى المبتدئات يقدروا يوجدوها. نتمنى مشاهدينا الكرام تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اعزائي المشاهدين الاشتراك في القناه والضغط على الجرس باش دائما يوصلكم كل جديد، ووضع جيم للفيديو، والى ان نلتقي في وصفه اخرى ان شاء الله.